تصور انك انت انسان تمشي في الطريق، تريح في قهوه، تقصر مع الناس وتنصح. تشوف انسان داير، تقول فلان هذه خامسة شرك، ما ديرهاش، حرام هذه. ومن بعد تشوف انسان تقول فلان واش وقتاش تحبس الدخان، وقتاش فلان، وقتاش تزيد تصلي معنا فلان، علاش ماكش تهضر مع فلان؟ خير ان شاء الله، يلا شوفوا القضية دي نصلحوها. كاين الناس ربما 20 سنة ما يتكلموش بيناتهم، مازال ما جيش يصلح بيناتهم برك. هذا ما كاش واحد ما دار مبادره، واحد ما دار مبادره. ولو كان زعما نديروا في الحي هكذايا ونتلاقاو كاع بيناتنا ونقولوا شوف، اللي يعرف زوج متخاصمين يجيب لنا الخبر تاعهم، نديروا قائمه، نلقاو بيناتنا 300 400 بنادم هنا في ال secteur ما يتهضروش بيناتهم. هيا بسم الله، المشروع تاعنا الشهر هذا واحد ما يقعد هكذاك، نبداو بسم الله نصلحوا الناس. واحسن الاعمال الى الله شنو هي؟ اصلاح ذات البين. اصلاح ذات البين. شحال من خير انا محبسينه ماناش نديرو فيه والو، ما كاش. وربما انت تقول لي انا لا لا، تلاقيت مع واحد خطره عطيت له مطلوعه باش يقتلوه في تربيه، تسمى خلاص وخلاص تحبس هنا. كاين بزاف امور، كاين بزاف امور. هذا هو الذي يطفئ غضب الرب، عمل الخير. ولذلك امرأة بغي سقت كلبا فقط، ماشي بنادم، ما وكلتش ناس، ما سلكتش ناس من جهنم. واش دارت؟